الوغ كاينين بزاف اللي هما ديرونجيتهم في الفيديو الاخر وسورتو انني كنت هضرت على مول 40 كا ل 1 مليون دولار وسقساوني هذا السؤال هذا ربما ان هذيك لا فيديو هي اللي خلقت هذا السؤال. هذا السؤال عجبني بزاف لقاش من ضمن الاسئله اللي كنت نقلب عليهم باش ممكن تفهموا الحقيقه. ستيل ديالي ديال التريدينغ لا علاقه بالسكالبينغ لا علاقه بالسوينغ لا علاقه بهذا الشيء كامل اللي هو مبازي بزاف على لا بارتي اللي هي تكنيكال. انا ما كنفهمش هاد لا بارتي هادي ديال التكنيك هي كاينه اللي اكزيست وخدامين بها وكنخدم بها حتى انا ونوريكم كيفاش انا كنخدم بها. يعني كاينين شي حوايج قبل من هاد لا بارتي هادي اللي هي التكنيك. الوغ حنا كنعتمد على واحد لو ستيل تاع تريدينغ سميتو لاربيتراج. بون غادي نشرح لكم في هذا الفيديو بريفمون شنو هو لاربيتراج باش تفهموا، حيت هو فيه بزاف تاع الانواع ما كاينش واحد نوع، ولكن انا كنخدم لاربيتراج ستاتيستيك ديال سواء الفوركس سواء ديال لي زيكويتي تاع ديال لي زاكسيون. الوغ باش تستافد مزيان تفهم كيفاش هو كيتخدم خليك معنا في هذا الفيديو. ما تنساش بارطاجي جيم وابوني، ولا عندك حتى شي انتقاد مرحبا بك، انا ماشي ضد الانتقادات بالعكس. هو انا الانسان قد ما هرب من الريسك قد ما راه هو يربح اكثر وغادي يقدر يمشي مزيان، وقد ما كيجيستيوني الريسك ديالو قد ما الارباح غادي تكون مزيانه وغاديه مزيان. هادشي علاش انا ملي كنت شفت الدو درون ديال هذاك الاخ مول 1 مليون ديغا 1 مليون دولار ماشي 1 مليون ديغا 1 مليون دولار دونك جاتني شويه غريبه، حيت هذيك مقامره ماشي تا مغامره، هذيك راه التقمار هذاك بعيني بالنسبه ليا. يعني توصل الداو درون ديالك تفوت 80، انا بالنسبه لي فتاني غير 10% راه كتربج العساك الا فتي 80 عاد زيد على حوايج اخرين كونسيرنون لو بروكر. لاقاش نورمالمون باش هو يدخل بهذوك لي لوت سايز الكبار خاصو يكون في اي بي عند البروكر، والبروكر كيعرف لي كليون ديالو في اي بي اللي كيكون عندهم واحد لا بلاتفورم ايدج دونك اللي كيخدموا بها. وما تنساوش بانه باش يعطيه هذاك اللوت سايز راه كيمشي كياخذ كريدي تا هو عند اون اوتر بانك دانفستيسمون تاعو عليه باش هو يوفر لي باش ياجي معاه ويوفر لا كوفرتور راسيو او ميم طون لو كليون يحافظ على البوزيسيون ديالو ويعاونو فيها او ميم طون واحد السوبور كليون اللي كيكون بور بروتيجي هذاك لو كليون من لي ريسك. ما ظنيتش بان راه عنده هذا الشيء كامل حيت ما يمكنش يوصل 86% دو درون ويكون البروكر كيشوف فيه بحال هكا. دونك راه كاين بزاف تاع الحوايج. الو شوف بزاف تاع التساؤلات رايحين عندي في راسي مازال نجاوبوا عليهم من بعد. دونك ليسونسيال عندي انايا هو لو بلوز امبورطون انكم تعلموا لو تريدينغ لوان من هذا التخربيق هذا كامل، انكم تفهموا على حقه وطريقه بالطريقه اللي هي صحيحه. وما تنساوش راه غادي نلونسي واحد لا فورماسيون دو تريدينغ تري بيانتو. الناس اللي هما ديما كيصيفطوا لي دي ميساج راه بغينا فورماسيون راه غادي نديروا فورماسيون كما قلت لكم غنديروا دي ورك شوب كاع ونخدموا عليهم وتفهموا مزيان كيفاش الناس كيخدموا وكيفاش خص يكون لو تريدينغ ديالك وكيفاش خصك تميتريزي الريسك ديالك وكيفاش نورمالمون تكون عندك واحد الكونسيبت ديال ان راه التريدينغ راه ماشي لعب ماشي ان جو ماشي تقمار ماشي راه واحد لو ميتي واحد المهنه ممكن انك تزاولها وبعيد على الفلوس ديالك. ممكن انك انت بون تريدر يعطيوك دي بورتفوي تقدر تريدي عليهم. دونك خليكم معايا في هذا الفيديو، ما تنساوش بارطاجيو مع اصحابكم لايكيو لينا لا فيديو وكذلك ما تنساوش ما ديروش ابونمون باش يوصلكم كل جديد كل مره كنلوحوه. شكرا لكم تحياتي لكم وخليكم مع لا فيديو. الوغ هنايا في البيتون ديالي دونك في النوت بوك كنخدم شويه الغوريثميك باش نيتودي مزيان لي زاكتيف اللي كاينين عندي. هنا جي انفيتي لي بيبليوتيك ابري الاي بي ديالي دونك كي ديال الاي بي دونك تا هو كاين هنايا جلي انفيتي زيت لا داتا من واحد البلاصه حيت كما كتعرفوا بان الفوركس الداتا ديالو راه صعيب طيح فيها اوطون ريال ولا مثلا بحال دابا غير لا باز راه صعيب طيح فيها ما كايناش فيها هو ما كايناش. دونك خاصك تبدا تقلب في بلانات اخرين. دابا نعطيهم لكم باش يمكن لكم تيليشارجيو الداتا ديال سميتو ديال فوركس. باغ اكزومبل بحال دابا انا عندي فوركس ميد دونك هو باش كنخدم. الوغ انايا راه اكستراكتيت الداتا زيد كاع هذوك لي زاكتيف اللي انا بغيتها هما هادو جي بي بي. دونك انا نيتودي اكزاكتومون لو جي بي بي جي بي واي جي بي بي يو اس دي. عندي جي بي بي كنديان الاستراليان عندي لو فرانك سويس عندي الاورو جي بي بي. دونك عندي الجي بي بي كونتر ليرا تركيا النرويجيان النيوزيلندي. دونك هنايا غنجي غندير اكستراكتي الداتا ديالي. دونك انا جمعتهم كاملين كل رانج كل كولون راه كاينه هنايا كلها بوحدها راه شاده بلاصتها وبليدات دونك شاكون بليدات ديالها. الوغ انا نبدا ليتود دو كوريلاسيون. الوغ
لا ميثود تاع بيرسون. دونك هي باش غادي نخدم باش يمكن لي يبان لي مزيان لو بورسونتاج اللي انا خدام عليه داكوغ باش يبان لي مزيان شكون هما كي سون كوريلي. الوغ هنا غادي نحاول ما امكن ما كتبانش لي الداتا مزيان خصني نبدا نقلب عينيا وداكشي غنتعذب. الوغ جي شوازيسي واحد لو موديل مزيان دونك كول وورم دونك غيكون مزيان انني نقدر نشوف من خلاله بلي كولور دونك يعطيني بلي كولور. الوغ كما كتلاحظوا بان مثلا جي بي بي جي بي واي الاورو جي بي واي كيتماثل 100% مع الاورو جي بي واي. مثلا بحال دابا الا اختارينا الاورو جي بي واي راه كيماكس بناقص 43% مع جي بي بي استراليا معاكس كذلك مع الاورو كنديان سي نورمال غيكون معاكس لاقاش نورمالمون اون بارلي على الاورو كونتر لو جي بي بي. ولكن باغ اكزومبل بحال دابا نلقاو بانه هو راه بريسك قريب في لا كوريلاسيون ديالو واحد شويه مع لو ستارلان كونتر ليرا تركيا. غادي نمشيو غادي نقلبوا على بزاف نقلبوا بعينينا غادي يبان لنا هنايا كاين هنا مثلا 92 فوالا دونك لو جي بي بي USD donc le sterling contre le dollar en pleine corrélation مع le sterling contre le franc suisse. هو هنايا عاوتاني لا ميم شوز en pleine corrélation قريب في لا corrélation واحد شويه هو لو كنديان. alors كنقلب انا على لو بلو كوريلي دونك هنايا لو جي بي بي جي بي واي مع جي بي بي يو اس دي. هنا بارفا كتعجب حيت كاينين دات ترادر باغ اكزومبل ما كنشوف لي فيديو ديالهم كنلقى بانه هو شاري جي بي بي يو اس دي وبايع جي بي بي جي بي واي كيقتلني بالضحك. علاش لاقاش هما يمشيو بجوجهم في نفس لا ديريكسيون دو بري. هنا ملي كنقولوا 0.86 86% غاديين في لا ميم ديريكسيون دو بري 92% راه غاديين هذا لو جي بي بي فرانك سويس كلهم غاديين في لا ميم ديريكسيون دو بري. يعني الا طلع هذا كيطلع مع هذا ولا الا طلع هذا كيتبعوا الاخر دونك واحد كيسبق الاخر. دابا نشوفوا في لي غرافيك. الوغ هنا اللي بان ليا مزيان بان ليا لو فرانك سويس مع لو جي بي بي يو اس دي وكذلك حتى الجي بي واي. دونك هاد الجوج هادو غادي نخدم بهم في لي تريد ديالي غادي نشدهم بجوجهم. الوغ دونك غادي ايتودي دابا هادو لو روندمون ديال جي بي بي يو اس دي و لو جي بي بي فرانك سويس وغادي نشوفوا واش اي سون كوريلي فريمون حتى في لي روندمون ديالهم غنلقاو بانهم بريسك كوريلي غادي مع بعضياتهم. يعني بارفا راه كنشوفوهم بانهم هما راه ماشيين في لو ميم لا ميم ديستريبيسيون اللي كتبان قدامنا هنا كيبان لنا كي سون بريسك. غادي نزيد مازال باش نكتب غادي نشوف انا حتى لو بورسونتاج دو شونج ديالهم كيفاش هو عامل. دونك غادي نشوفوا بانهم هما فريمون كيتشابهوا بريسك كيتشابهوا. دونك هنايا بدا كيبان لي البلان بانهم هما كيتشابهوا. دونك هنا بديت كنلعب لعبه اخر دونك صافي مزيان بديت كنتقل. ولكن واحد الحاجه ناقصاني هو لو نياج دو بوين دو كوريلاسيون باش نشوفوه مزيان. Alors là, je vais inviter donc هنا ندخل في شويه الكالكول ستوك وشويه ديال لا ريغريسيون البلانات. دونك هنايا غادي انفيتي لو جي بي بي يو اس دي كونتر لو فرانك سويس وغادي نحاول ما امكن نمتي لا موديليزاسيون ديالو باش علاش باش نشوف لي زالفا لو بيتا ديالو دونك كانوا بوزيتيف. الوغ داكشي اللي كان كيبان ليا فيزوال وكنشوفو بعينيا ولا عطاني في لي كالكول ديال لا كوريلاسيون راه صحيح. Alors, je trouve le nuage de points, donc presque تيتشابهوا. Donc, le même point, je trouve مزيان, le nuage de points, il était corrélé, réellement corrélé, صحيح. Donc, في quelques parties, donc, هنا كيختلفوا واحد شويه كيتباعدوا le nuage, ولكن par la suite, غادي نشوف شحال دايره لا كوتاسيون ديالو دابا تو دو سويت تاع لو جي بي بي فرانك سويس غنلقاه في 1.27. دونك راه كاين هنا دونك راه حنا كاينين هنا و بارابور لو جي بي بي يو اس دي راه كاين في 1.2935 كاين هنا. دونك حنا كاينين في اون بلان نياج اللي هو كوريلي. الوغ شوفوا معايا مزيان كاينه واحد لا فورت كوريلاسيون. دونك هنا ابري ما درت هاد ليتود المهم ابري راه نشرح لكم هادشي في ماشين لورنينغ في لي فيديو جايين ولا الناس اللي هما كيدوزوا معنا لي فورماسيون غادي نشرح لهم مزيان كومون سا سباس كومون فوزي سا. دونك الكود راه اللي بغا يتصل بيا نعطيه الكود ما كاين حتى مشكل نصيفط ليه السكريبت وداكشي دونك باش هو ايتودي. الوغ غنمشيو نشوفوا غرافيكمون اسكو سا فو لو كو نشوفوا واش هما كيتشابهوا ريالمون. دونك انا خديت الفريم تاع ساعه 30 دقيقه غادي نشوفوا كاع ساعه نقربوا لا فيزيون ديالنا واش هي صحيحه. فعلا كيتشابهوا في الطلعات وفي الهبطات. دونك راه كيتشابهوا 1000%. دونك تيتطابقوا مع بعضياتهم في الطلعه في الهبطه في المشيه في المجيه. الوغ السؤال اللي غيتطرح دابا تقول لي اخويا انس كيفاش البلان انني جو في تريدي واخا وريتيني مزيان هادشي ولكن كومون جو بو تريدي. الوغ كيفاش تريدي في لا ديفيرونس دي بري. يعني مثلا بعض المرات حيت لو هنا اون بارلي على لو ستيرلان كونتر لو دولار وكنهضروا على لو ستيرلان كونتر لو فرانك سويس. الوغ ضروري يوقعوا اختلافات ولكن هما يمشيو مع بعضياتهم يتكوريلاو مع بعضياتهم. الوغ
انا راه كنشرح لكم معايا فاسيلمون باش حيت كاينين الناس هنا ما فاهمينش مزيان شنو كنقول. تبارك الله الدراري ولاد لي زيكول سوبيريور راه يفهموا مزيان اللونغاج ديالي شنو كنقصد، ولكن كاينين الناس اللي هما ما فاهمينش. الو هنا نقلب على لو سيس كونترير دي توندونس، يعني وحده واحد الوقيته غادي تكون اشتوز وحده تكون فوندوز، ولكن غادي يمشيو بجوجهم في لو ميم بوين، غيتلاقاو بجوجهم في لو ميم بوين. الو غنقلبوا عليهم غنشوفوهم نقلبوا عليهم بينينا. هنايا بدينا كنشوفوا كو لي بري، هنا لي بري بجوجهم كيختلفوا مع بعضياتهم. انا نقرب لكم الصوره شويه. دونك هنا هانتوما، دونك هنا لي بري كيختلفوا مع بعضياتهم، هنا لي بري كيختلفوا مع بعضياتهم. واحد هو كيطلع، تشوفوا لا ديريكسيون دو بري كتطلع هنا بالنسبه لو فرانك سويس، لو جي بي بي كونتر لو فرانك سويس لو ستارلين، وهنا لو ستارلين كونتر لو دولار كيهبط كينزل. الوغ لا مثلا هنايا بحال دابا في هذا النيفو هذا منين شدو، بحال دابا نقدر نشد انا هنا بوزيسيون داشا، بحال دابا فهنا نفتح انا بوزيسيون داشا في هذا النيفو. هادشي راه نشوفوه في التي بي، راه نعطيكم واحد التي بي يبان لكم البلان. فتحت هنا بوزيسيون داشا، وهنا غادي في المماثله ديالها في هذا النيفو هذا باش ما نزقلهاش هي هادي. هنا غادي نفتح بوزيسيون دو فونت، غنديرها بالاحمر. غنفتح هنايا هنا لتحت غادي نفتح بوزيسيون داشا، هنا نفتح بوزيسيون دو فونت الفوق. الوغ غنجيب هنايا لو بوين ديالي باش يبان لينا فين حنايا دخلنا. دونك هنا بدينا كنشوفوا هذيك لا ديفيرونس كتوقع، بدا كيتفتح. دونك كاين عندنا هذا لو بوين هذا ولو بوين الاخر. الوغ غنحسبوا، غادي نشوفوا مثلا لو ان لو مارشي طلع، حتى نقولوا بان المارشي طلع. الوغ الا هو نشوفوا المارشي فين وصل، الا هو طلع ما طلعش هنا هبط لو مارشي نزل، ولكن لو ستارلين كونتر لو فرانك سويس راه هبط لهنا، يعني لا بوزيسيون ديالي غتكون مسدوده في هذا النيفو هذا هنا، شفتوها؟ دونك لا بوزيسيون ديالها تكون مسدوده في هذا النيفو. الوغ الا جينا نشوفوها مزيان غادي يبان لنا مثلا الا خديت انا بوزيسيون من هنا من هاد البلاصه حتى لهنا، الوغ غادي نكون رابح 111 ولا قول 112 نقطه، غادي نكون رابح انا واحد 112 نقطه عندي. دونك في لا فونت انا رابح 112 نقطه. باغ كونطخ لاشا الا شريت في هذيك لا بوزيسيون فيرت هي فاش تسد المارشي، يعني زيرو بيان سور غاتكالكولي لو سبريد وغاتكالكولي لا كوميسيون. الوغ هنا غنكون انا رابح 112 نقطه في هذه الحاله هذه. الا شريت انا واخا يهبط بيان لو مارشي، دونك هو يهبط راه يتبعوا الاخر، دونك راه غادي يمشي يقلبوا على بعضياتهم في واحد لو بوين. الوغ ندوزو لا بارتي براتيك باش تبان لكم مزيان في الميتا تريدر. ميرسي، شكرا للاصدقاء اللي عطاوني الميتا تريدر الكونت ديالهم وهذا، شكرا لهم، الله يكبر بهم. الوغ دونك هنايا بور فير دو براتيك راه ماشي ساهل. الوغ غيبان لكم بان راه كاينين تما 4 ديال لي فونيتر، غادي يبان لكم عليه يديكم تعليما لو ستارلين كونتر لو فرانك سويس، واللي تحت منه لو ستارلين كونتر لو دولار. باغ كونتر هذيك جي بي بي جي بي واي، دونك لو ستارلين كونتر لو يان جابوني، وهذيك لو ستارلين كونتر لو دولار اوسي. الوغ مشينا جبناهم. الوغ غتجيو تشوفوا هنايا مزيان غادي تلقاوني بانني خاسر. شوفوا مزيان غتبان لكم موا 33 دولار واحد الوقيته. علاش؟ لاقاش نورمالمون انا دابا شاري وحده وبايع وحده. الوغ شاري لو ستارلين كونتر لو دولار وبايع لو فرانك سويس كونتر بلوتو لو ستارلين كونتر لو فرانك سويس. غادي يبان لكم بان راه كاين واحد ليكار. الا شفتوا مزيان هذوك الجرافيك غادي يبان لكم كاين جرافيك فيه بوجي حمراء وصفراء، وكاين جرافيك فيه بوجي حمراء وخضراء. دونك هذاك اللي في الفوق تاع لو ستارلين كونتر لو دولار هو اللي كاين. الوغ الا حنينا هنايا في هادو غيبان لكم بانني راني خاسر، شفتوها؟ دونك راني خاسر. دونك عادي سي تري نورمال، لاقاش نورمالمون داخل كاين كوميسيون كاين هذا. هو ليكار بدا كيتقاد دابا، هما بداو كيتكوريلاو غادي مع بعضياتهم كيتكوريلاو، هذاك ليكار كيموت. الوغ ما كون جو تريد هذاك ليكار، دونك راه كاينه تما اون شونس داربيتراج. دونك هذاك اللي شفتو تما بالبوجي بالصفر والزرق هذاك هو لو ستارلين لو بلوتو لو ستارلين كونتر لو فرانك سويس، واللي معاه او ميم طون سي اللي الى اليمين ماشي على اليسار، اللي اليمين. الوغ اللي هو بالخضر والحمر سي لو ستارلين كونتر لو دولار كونتر لو دولار امريكان. انتوما شوفوا دابا كاينه اون بيس سي نورمال، دونك يكون ليكار عاوتاني غادي يتيكارتيو. دونك ملي كيتيكارتاو انا راه كنخسر، ملي كيتجمعوا راني كنربح. دونك غنخلي لا فيديو واحد شويه نسربها باش من تكون زربانه واحد شويه باش ما نعطلكمش اكثر. دونك باش تشوفوا هي لي ريزولتا، دونك غنخلي لكم تيبانوا لي ريزولتا ديك الساعه تشوفوهم.
الوغ كيما شفتوا دابا هو ليكار بدا كيتجمع شويه بشويه، هو غاديو كيتجمع. دونك هنايا في هاد لابارتي هادي هو غاديو كيتكوريلاو لي مارشي ما بيناتهم، بداو كيتشابهوا. دونك غادي نوليو كندخلوا في لا فاز دو كان. دونك هنا ولينا كندخلوا في لا فاز بوزيتيف، ما بقيناش في النيجاتيف. هانتوما كيما كتشوفوا دونك راه حنا بدينا كندخلوا في لا فاز بوزيتيف كوم il était prévu. يعني انني واخا خاسر واحد لا بوزيسيون راني رابح وحده اخرى. يعني لو نومبر كنشد لو نومبر دو بوين اللي انا خاسرهم، وكان هذا بلوتو اللي رابحهم، وكنقصهم لو نومبر دو بوين اللي انا خاسرهم. دونك هي راه دخلت انا ديك الساعه بديت كندخل في لو كان، راني راه داخل فيه شويه بشويه. فوالا دونك راني في 15 دولار هكاك. دونك غادي في لي زونفيرون 19 دولار 20 دولار، الحبس بركه عليا. دونك غادي نبارطاجي معكم لي ريزولتا باش يبان لكم كاع لي ريزولتا افيشي تاع النهار. الشمس العشيه